ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں تمام مومن مومنات اہل اسلام اور یہ پوری دنیا کو میں اپنا پیغام دے رہا ہوں کہ آخری زمانے میں اگر کوئی امام وقت سے رابطہ قائم کرنا چاہتا ہے، اپنا رشتہ مضبوط کرنا چاہتا ہے تو کیسے کرے۔ میرا یہ پیغام میں چاہے امریکہ میں رہنے والے ہوں یا انگلینڈ میں ہوں یا سعودی میں ہوں، کہیں بھی ہوں، آل اوور ورلڈ میں اپنے میسیج اپنا پیغام دے رہا ہوں ان کے لیے جو پریشان رہتے ہیں کہ امام وقت سے کیسے توسل قائم کیا جائے، کیسے ان سے مضبوط رشتہ قائم کیا جائے۔ تو میں ان سے قائم کرنے کے لیے امام وقت سے مطلب اپنی حاجت طلب کرنے کا، امام وقت آپ کے پاس آئیں اور آپ کو امام وقت کی زیارت ہو تو میں اس کے لیے امام زمانہ کی زبان سے نکلا ہوا جملہ ہے دعائے ندبہ۔ دعائے ندبہ کی آپ تلاوت کریں اور میں آپ کو دعائے ندبہ کی تلاوت کر کر آپ کو امام علیہ السلام سے مضبوط رشتہ قائم کرنے کے لیے آپ کو اصلاح کرتا ہوں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صل علی محمد۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین وصلی اللہ علی سیدنا محمد النبی وآلہ وسلم تسلیما۔ اللہم لک الحمد علی ما جری بہ وقضاؤک فی اولیائک الذین استخلصتهم لنفسک ودینک واذ اخترت لهم جزیل ما عندک من النعیم المقیم الذی لا زوال له ولا عظم الا له بعد ان شرطت علیہم الزہد فی درجات هذه الدنیا الدانیۃ وزخرفها فیها زبرجها فشرطوا لك وذلك وعلمت منهم الوفاء به وقابلتهم وقربتهم وقدمت لهم الذکر العلی والثناء الجلی واحببت علیہم ملائکتک وکرمتهم بوحیک ورافقتهم بعلمک وجعلتهم ذریة إلیک والوسیلة إلی رضوانک فبعض اسکنته جنتک إلی ان اخرجته منها وبعض حملته فی فلکک ونجیته ومن آمن معه من الهلاکات برحمتک وبعض اتخذته لنفسک خلیلا وسعى لسانک صدقا فی الآخرین فأعجبته وجعلت ذلك علیا وبعض کلمته من شجرات تکلیما وجعلت له من أخی وردا وزیرا وبعض أولدته من غیر آب وآتیته البینات وأیدته بروح القدوس وکل شرط له شریعة ونهجت له منهاجا وتخیرت له اوصیاء مستحفظا بعد مستحفظ من مدت الى مدت اقامات لدینک وحجتا علی عبادک ولئلا یزول الحق عن مکر ویغلب الباطل علی اہلہ ولا یقول عہد اللہ لا ارسلت الینا رسولا منذرا واقمت لنا على من هاديا يا فنتبع آياتك ومن قبل ان نذل ونخزي الى ان انتهيت بالامر الى حبيب ونجيبك محمد صلى الله عليه واله فكان كما انت جبت وسيدا من خلقته وصفوات من استعفيته افضل من استعبته اكرم مانی تامت وقدمت على انبیائک وبعثت الى ثقلین من عبادک واعطیتہ مشارق ومغارب وسخرت له البر وارجت به الى السماء واودعته علم ما یکان وما یکون الى انقضاء خلقک شما نصرته بالرعب وحفظته بجبرائیل وميكائيل والمسومين من ملائكة ووثته أن تظهر دينه ولا الدين كله ولو كره المشركون ذلك بعد أن بوأته مبوأ الصدق من أهله وجعلت له ولهم أول بيت وضع للناس للذي ببركات مبارك وهدى للعالمين فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا وقلت إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس اہل البیت وطہرکم تطہیرا ثم جعلت اجر محمد صلواتک علیہ وآلہ مودتهم فی کتابک فقلت قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربى وقلت ما سألتكم من أجر فهو لكم وقلت ما أسألكم عليه من أجر إلا من شاء أن يتخذ إلى ربه سبيلا فكانوا هم السبيل إليك والمسالك إلى رضوانك فلما انقضت أيامه وقام ولي علي بن أبو طالب صلواتك عليه وآله هاد كان هو المنذر لكل قوم هاد فقال والملأ امامه من كنت مولاه فعلي مولاه اللهم وال من ولاه وعد من وعده وانصر من نصره واخذل من خذله وقال من كنت انا نبيه فعلي اميره وقال انا وعلي من شجرات واحدة وسائر الناس من شجرات ستيا
وأهل له محل هارون من موسى فقال له أنت مني بمنزلة هارون من موسى إلا أنه نبي بعدي وزواجه ابنته سيدة نساء العالمين وأهل له من مسجده محل له وسد الأبواب إلا باب الشمة أودعه علمه وحكمته فقال أنا مدينة العلم واليا بابها فمن أراد المدينة والحكمة فليأتها من بابها وكل قال أنت أخي وسي وارثي لحمك من لحمي ودمك من دمي سلمك سلمي حربك حربي والإيمان مخالط لحمك دمك كما خلط لحمي ودمي وأنت غدا على الحوض خليفتي وأنت تقضي ديني وتنجز عدادتي وشيتك على منابر من نور مبيزات وجوههم حولي في الجنة وهم جيراني ولولا أنت يالي ولم يرى في المؤمنين بعد وكان بعده هدى من الزلال ونورا من الأمى حبل الله المتين وصراط مستقيم ولا يسبق بكربات في رحم ولا بسابقات في دين ولا يلحق في منكبات من مناكبه يهزو وهز الرسول صلى الله عليه وآله ويقاتل على التاويل ولا تأخذه في الله لومة لائم وقد وترى فيه صناديد العرب وقتل أبطالهم ونواشى وزبانهم فأودع قلوبهم أحقادا بدرية وخيبرية وهنينية وغيرهن فأعزبت على عداوته وأقبت على منابذاته حتى قتل الناكسين والكاسدين والماركين ولما كزيا نهبه وقتله أشكى الآخرين يتبع أشكى الأولين لم يمتاش الأمر رسول الله صلى الله عليه وآله في الهادين بعد الهادين والأمة مسرات على مقته مجتمعات على قطيعة رحمه وإقصاء ولده إلا القليل ممن وفى لرايات الحق فيهم فقتل من قتل وسبي من سبي وأقصي من أقصي وجرى القضاء لهم بما يرجى له الحسون المصوبة إذ كانت الأرض لله يورثها من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ولن يخلف الله وعده وهو العزيز الحكيم فعلى الأطيب من أهل بيت محمد علي صلى الله عليه وآله فليبكي الباكون وياهم فليندوب النادبون ولمثلهم فلتزر في الدموع وليصرخ الصارخون ويزجاجون ويئج الآجون أين الحسن أين الحسين أين أبناء الحسين صالح بعد صالح صادق بعد صادق أين السبيل بعد السبيل أين الخيارة بعد الخيارة أين الشموس التالية أين الأقمار المنيرة أين الأنجوم الزاهرة أين آلام الدين وقواعد العلم بقية الله التي لا تخلو من إطرة الهادية أين مؤد لقطع دابرة الظلامات أين منتظر لإقامة الأمت والإواج أين مرتضى لإزالة الجور والعدوان أين المدخر لتجديد الفرائض والسنن أين المنتخير لإدادة الملة والشريعة أين مؤمل لإحياء الكتاب وحدوده أين محيي معلم الدين وأهله وأين قاسم شوكات المعتدين أين هادم أبنيات الشرك والنفاق أين مبيد أهل الفسق والعصيان والطغيان أين حاسد فروغ الغي والشقاق أين طامس آثار الزيغ والأهواء أين قاطع حبائل الكذب والافتراء أين مبيد الأتات والمرادة أين مستاصل أهل الإناد والتذليل والإلحاد أين مؤز الأولياء ومذل الأعداء أين جامع كلمات على التقوى أين باب الله الذي منه يؤتى أين وجه الله الذي إليه يتوجه الأولياء أين السباب المتصل بين الأرض والسماء أين صاحب يوم الفتح وناشر رآيات الهدية أين مؤلف شمل الصلاح والرضا أين الطالب بظهور الأنبياء وأبناء الأنبياء أين الطالب بدام المقتول بكربلاء أين المنصور على من اتدي عليه وفتريا أين المستر الذي يجاب إذا دعا أين صدر الخلائق وذو البر والتقوى أين ابن النبي المصطفى وابن العلي المرتضى وابن الخديجة الغراء وابن الفاطمة الكبرى بأبي أنت وأمي ونفسي لك الوقاء والهما يا ابن سادات المقربين يا ابن نجاباء الأكرمين يا ابن الهداة المهديين
يا ابن الخيرات المهذبين يا ابن الغطارفات الأنجمين يا ابن الأتائب المطهرين يا ابن الخزارمات المنتجبين يا ابن الكماكمات الأكرمين يا ابن البدور المنيرة يا ابن الشروج المضيئة يا ابن الشهوب الساقبة يا ابن الأنجم الزاهرة يا ابن الصبر الواضحة يا ابن العالم اللاهية يا ابن العلوم الكالمة يا ابن السنان المشهورة يا ابن المعالم الماسورة يا ابن المعجزات الموجودة يا ابن الدلائل المشهودة يا ابن الصراط المستقيم يا ابن النبأ العظيم يا ابن من هو في أم الكتاب يا الله علي حكيم يا ابن الآيات البينات يا ابن الدلائل الظاهريات يا ابن الباهرين الواضحات الباهرات يا ابن الحجاج البالغات يا ابن النعم السابغات يا ابن الطه والمحكمات يا ابن الياسين والزاريات يا ابن الطور والعاديات يا ابن من دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى دنوا واقترابا من العلي الأعلى ليتا شيري أين استقرت بك النويا بل أي أرض تكلك أو شريعة أبي رزويا أو غيرها أمزي تو يا عزيز علي أن أرى الخلق ولا تريا ولا أسمع لك حسيسا ولا نجويا عزيز علي أن تهيت بك دون البلويا ولا ينالك مني ضجيج ولا شكويا بنفسي أنت من مغيب لم يخلو منا بنفسي أنت من نازهم ونزه أن بنفسي أنت أمنيات شيك يتمنى من مؤمن مؤمنات ذكر فهن بنفسي أنت من أخيد إذ لا يسامية بنفسي أنت من أسيل مجد لا يجارية بنفسي أنت من تلاد النياب لا تزهايا بنفسي أنت من نصيف شرف الله السابية إلى متيا أهروفك يا مولاي وإلى متيا وأي خطاب آسف فيك وأي نجويا عزيز علي أن أجاب دونك وناغ عزيز علي أن أبكيك ويخذلك البرايا عزيز علي أن يجري عليك ودونهم ما جرايا هل من معين فأطيل معه الأبيلا والبكاء هل من جزوء فأساعد جزاءه إذا خلا هل قضيت عين فساعدتها عيني على القضية هل إليك يا ابن الأحمد سبيل فتلقى هل يتصل يومنا منك بإدادة فنهزيا متيا ناري دوما هيلك الرفية فنرويا متيا ننتفع من أزبي مايك فقد تعالى سديا متيا نغاديك ونراوهك فنكر عينا متيا تران ونراك وقد نشرت لي وأن نصر تريا أترانا نهف بك وأنت توم المالا وقد ملأت الأرض عدلا وأزكت أداك وهوانا وإكابا وأبرت الأتات وجهادة الحق وقطعت دابرة المتكبرين وجئت ششت أسور الظالمين ونحن نقول الحمد لله رب العالمين اللهم أنت كشف الكراب والبلويا وإليك استهدي فعندك العدو وأنت رب الآخرة والدنيا فأقش يا غياش المستغشين وبيدك المبتلى واري سيده يا شديد القويا وآزل عنه يا به الإسلام به الأسيا والجويا وبرد غليله يا من على الأرش أستويا ومن إليه رجع والمنتهى يا اللهم ونحن عبيدك التائفون إلى وليك المذكر بك بنبيك خلقته لنا إسماتا وملاذا وأقمته لنا كبابا ومعاذا وجعلته للمؤمنين منا إماما فبلغه منا تحية وسلاما وزدنا بذلك يا رب إكراما واجعل مستقره لنا مستقرا ومقاما وأتمم نعمتك بتقديمك وإياه أمامنا حتى تريدنا جنانك ومرافقة الشهداء من خلاصائك اللهم صل على محمد وآل محمد وصل على محمد وجده ورسولك السيد الأكبر وعلى أبيه سيد الأصغر وجدته الصديقة الكبرى فاطمة بنت محمد وعلى من استعفت من آبائه البرات وعليه أفضل وأكمل وآتم وآد وأدوام وأكثر وأوفر ما صليت على أحد من أصفيائك وخيارتك من خلقك وصل عليه صلاة لا غاية لأعدادها ولا نهاية لمدادها ولا نفاد لأمادها اللهم آكم به الحق وأدهز به الباطل وآدل به أوليائك وأزلل به أعداءك واصل اللهم بيننا وبينه وصلة تؤدي إلى مرافقات سلافه
واجعلنا ممن يأخذ بحجزاتهم ويمكث في ظلهم وأعنا على تأدية حقوقه إليه والاجتهاد في طاعته واجتناب معصيته وامن علينا برضاه وهب لنا ورفعته ورحمة ندعاه وخياره ومنعنا له به ساعة من رحمتك وفوزا عندك واجعل صلواتنا به مقبولة وذنوبنا به مغفورة ودعانا به مستجابا واجعل أرزقنا به مبسوطة وهمومنا به مقفية وحوائجنا به مقضية وأقبل إلينا بوجهك الكريم وقبل تقربنا إليك وانظر إلينا نظرة رحيمة نستكمل بها الكرامات عندك ثم لا تصرفها عنا بجودك واسقنا من حوض جده صلى الله عليه وآله بكاسه بياده ريئا وراويا هنيئا سائغا لزم آباده يا رحم الراحمين اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد.